السلام عليكم من أنجلشتات فيلج في ألمانيا، تبعد عن ميونخ 80 كيلو، وفيها جميع الماركات كلها اوتلت، رخيص الأسعار. واللي بيتسوق يروح للمكان هذا ويخلي آخر محطة له ميونخ عشان ياخذ أغراضه ويطير للكويت، وهذه آخر محطة لي وعسانا نرجع بالسلامة. مع السلامة. اللي بيعرف وين يكون المكان هذا أنجلشتات فيلج يحط الكلمة اللي على الشاشة في جوجل ماب ويوديه على طول. والمكان هذا فيه واي فاي وفيه جميع الماركات. السلام عليكم. مساكم الله بالخير من حديقة أولمبيا بارك في ميونخ. ما شاء الله الحديقة حلوة، كلها بط، كلها وز ونورس، وهذا كله طيار. شوف النورس شلون قريب، ما شاء الله. هذا فرخ نورس، الظاهر ينتجون هني. نصيحة للي بيجي ميونخ لا يطول أكثر من يومين. ليش؟ لأن القيادة فيها متعبة، إشاراتها واجد، إشارة وراء إشارة، إشارة وراء إشارة، متعبة بالقيادة. يعني يومين لا يطول أكثر. الحين الوضع تطور، المدن الجديدة كلها بدون إشارات، نفس مدينتي العزيزة صباح الأحمد ما فيها ولا إشارة، أحسن من ميونخ. ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لنا فيها. هذا البط الغواص ذو الناصية البيضاء متواجد في كل بحيرة، وأخيرا شفناه على اليابسة. زوج معاهم فرخ، أما فرخين ولا فرخ، ذول الله أعلم إنهم نفس الحمام يبيضون بيضتين. لا والله مو زوج، إلا كلهم فروخ هذولا. اشكالهم كنا دجاج خيبر، سبحان الله. ما شاء الله رجله كبيرة، رجله كأنه فيها ريش، كان هذه رجله. شوف رجوله ايش كبره، سريع لما يغوص.
مركب ماكينة طراد. سبحان الله، شبيه دجاج الخيبر نفس. هذا الريحان البري متواجد بكثرة في جبال الألب، وأعتقد يسمونه بالسعودية حبك. شوف الوز الطيار. أخيرا صورته وهو يطير.